الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 11 من يونيو. يواصل الجيش الروسي عملية التقدم في جبهة كوستانتينيفكا. سنتحدث حول السيطرة الروسية هناك، إضافة إلى عمليات التقدم في جبهات خاركيف والسيطرة الروسية على إحدى البلدات في مقاطعة لوهانسك. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ من تقدم الوحدات الروسية في مدينة كوستانتينيفكا. الجيش الروسي تقدم شمال الطريق الرئيسي الذي موجود داخل المدينة هنا بالخط الأصفر كما تلاحظون، وسيطر على هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدونها أمامكم. هذا التقدم الروسي كان بعمق 480 مترا بامتداد 710 أمتار. على طول هذه الشوارع الوحدات الروسية تقدمت لتفرض سيطرتها على عشرات المنازل. إن كنتم تلاحظون أحبائي، الجيش الروسي لا يزال يعمل بوتيرة في الجهة الشرقية كمثل تلك الموجودة في الجهة الغربية، ولكن هناك فارق مهم. في الجهة الغربية الجيش الأوكراني نوعا ما يحاول الجيش الروسي حصاره وإجباره على الانسحاب والخروج، وهنا يوجد نهر أيضا يحيط بالقوات الأوكرانية والروسية وليس فقط القوات الروسية. أما في الجهة الشرقية فالوحدات الأوكرانية نوعا ما المساحة مفتوحة أمامها، ولكن هنا التقدم الروسي إن كنتم تلاحظون في الجهة الشرقية هو على طول مساحة كبيرة في هذا الاتجاه، وعمليات التوغل الروسية مستمرة. يوجد مناطق رمادية كثيرة في هذا الاتجاه سواء نحو الشمال أو نحو الوسط. أما في الجهة الغربية فالقوات الروسية تسير بخط متوازن نوعا ما في محاولة للضغط على التشكيلات الأوكرانية. فيما يتعلق بنسبة سيطرة الوحدات الروسية على مدينة كوستانتينيفكا فقد بلغت حتى ساعات مساء 11 من يونيو 54.48%، أي نحو 54.5%. العمليات لا تزال مستمرة والتغطية لهذه المعركة مستمرة كما باقي الجبهات. الآن ننتقل إلى لوهانسك، حيث كان الجيش الروسي قد تمكن من التقدم والسيطرة على دفيردخليبوفي. هنا الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على كامل هذه المنطقة وواصلت التقدم، والأوكران تصرفوا. كيف حصل كل هذا؟ هنا بداية التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. هذا التقدم الروسي كما تشاهدونه أمامكم هو بعمق نحو الكيلومتر ونصف، بعرض الكيلومتر. القوات الروسية فرضت سيطرتها. العمليات في هذه المنطقة لم تتوقف عند هذا الحد، بل انتقلت الوحدات الروسية باتجاه نوفوسيريفكا على طول المساحة هذا. ولكن لاحقا شنت القوات الأوكرانية ضربات على انتشار القوات الروسية في هذه القرية فأخرجتهم منها نوعا ما، ولكن في نفس الوقت القوات الأوكرانية لم تتقدم، فبقيت هذه المساحة المفتوحة نوعا ما متداخلة يدخل إليها الروس والأوكران في آن واحد معا بهذه الاتجاهات. وفي هذه المنطقة تحديدا لا يوجد أي طرف يتحكم بالسيطرة بها، لا يوجد أي طرف على الأرض، وبالتالي تلاحظون المناطق الرمادية أحيانا الطرفين فيها أو لا أحد فيها، وهكذا تحسب منطقة رمادية. أما على صعيد العمليات في الجبهات المجاورة فهنا نصل إلى جبهة بوروفا، حيث في المنطقة هنا نحو بويزلافكا كان الجيش الروسي قد تقدم ليفرض سيطرة جديدة. هذا التقدم الروسي كما تشاهدونه أمامكم هنا باللون الزهري كان بعمق 820 مترا بامتداد كيلومتر ونصف. على طول هذه المنطقة تقدمت الوحدات الروسية لتسيطر على مجموعة من المنازل في هذا الاتجاه والمنطقة المحيطة بها. هناك أيضا نوع من العمليات الروسية في المناطق المجاورة المحيطة، أيضا يوجد هنا منازل في هذه المنطقة. ما الذي أقصده؟ القوات الروسية تتحرك على كامل هذه المنطقة، على كامل الامتداد ضمن منطقة الغابات في محاولة للوصول إلى النهر. هنا يوجد نهر على طول هذه المنطقة كما تلاحظون، ويحاولون إغلاقها. وهو ما شرحته لكم قبل أيام حين قلت لكم أن الجيش الروسي بدأ سلسلة من العمليات في 9 من يونيو في هذه المنطقة،
ثم تبعها سيطرة في هذه المنطقة، واليوم في هذا الاتجاه. وهذه العمليات هي في محاولة لقطع الإمدادات عن الجيش الأوكراني الموجود في كامل هذه المنطقة، ولذلك يحتاج الجيش الروسي إلى السيطرة قدر الإمكان على هذه المناطق والضغط أكثر فأكثر، هذا مع عمليات مستمرة باتجاه نوفو بلاتونيفكا. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي المنطقة الموجودة هنا شمالا أكثر، كانت القوات الروسية قد تقدمت في اتجاه أوخرينيفكا، فارضة السيطرة على الجزء الأوسع وغالب هذه البلدة. هذه البلدة هنا السيطرة الروسية على كامل هذه المساحة كما تلاحظونها. هذا التقدم الروسي في هذه المنطقة حتى اللحظة، يعني القوات الأوكرانية تحاول التمسك ببعض المواقع في هذه الاتجاهات لتأمين انسحاب الوحدات الأوكرانية. هنا نشرت القوات الأوكرانية في هذه المنطقة جزءا من قواتها على طول المنطقة التي استخدمتها من جبهة كوبيانسك لإيقاف التقدم الروسي ومنع الجيش الروسي من السيطرة على البلدات أقل تلك الموجودة جنوب النهر. يعني هنا يوجد نهر على طول المنطقة هنا، ساعد القوات الأوكرانية في البدء إلى منع الجيش الروسي من السيطرة شمال هذا النهر، ثم لاحقا انتقلت العمليات في بعض المناطق إلى جنوبه، وبالتالي كان هناك محاولات لتأخير هذا التقدم قدر الإمكان، إلا أن الجيش الروسي نجح بتجاوزه عبر قوات الفوج 126 التابعة للفرقة 71 والسيطرة على مجموعة من هذه البلدات. العمليات لا تزال مستمرة، علينا الانتظار إلى أين ستؤول الأمور في هذا القطاع. أيضا ضمن مقاطعة خاركيف وعلى طول الطريق المؤدي إلى المدينة، الوحدات الروسية لا تزال تعمل في اتجاه كوزاتشالوبان، ففرضت القوات الروسية سيطرتها على هذه المنطقة الموجودة هنا أمامكم كما تشاهدونها باللون الزهري. هذا التقدم الروسي كان بعمق الكيلومتر والنصف بامتداد نحو 3 كيلومترات. الوحدات الروسية لا تزال تعمل في هذا الاتجاه بقوة، محاولة قدر الإمكان تأمين الطريق الرئيسي الذي يربط يعني بلغوراد بخاركيف، بلغوراد في روسيا بخاركيف على طول هذا الطريق. وبالتالي هناك محاولة أولا لتأمين المنطقة الحدودية، ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض، والانتقال بالعمليات في الوقت نفسه باتجاه كوزاتشلوبان، حيث لا يزال جيش روسي موجودا في بعض المنازل في الجزء الشمالي. العمليات مفتوحة والمعركة مستمرة، ووسط كل هذا يعني الضغط كبير من الجيش الروسي وسط دفاع قوي من الجيش الأوكراني. أما على صعيد باقي العمليات تحديدا في اتجاه فولشانسك، فحدود يعني الخريطة هنا مستقرة، ولكن هناك اشتباكات قوية. آخر تقدم كان للوحدات الروسية في 3 يونيو حين جرى السيطرة على أجزاء من ليمن واستعادة السيطرة على سينيرينكوفي والضغط أكثر باتجاه فيلتشا وتسيهلني على طول المنطقة هنا. لا تزال المعركة قائمة، ولكن أيضا دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي كما تلاحظون وسط كل هذا الضربات مستمرة من الطرفين تجاه بعضهما البعض، ضربات أوكرانية باتجاه شبه جزيرة القرم منذ أيام، إضافة إلى عدد من القواعد النفطية. وطبعا وسط كل هذا القوات الروسية أيضا تقوم بعملية استهداف في مناطق مختلفة في اتجاهات خاركيف تشيرنييف وغيرها من المناطق. هذا كان كل شيء حتى الساعة، أي جديد سوافقكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.